بونجور لي زامي، السلام عليكم الاخوان. غدا ان شاء الله عندنا لو كينتي بلوس ا دوفيل، عندنا الكورسه في دوفيل غدا، كورسه ديال البلا. وقبل ما نمشيو لاكورس اليوم كان عندنا لو كينتي مي اون ديزوردر. انا حطيت لكم الكينتي ولكن اون ديزوردر. العشرة لي دو شوفو اللي تكلمت لكم عليهم دو بيجون سون تا لاريفي لو 5 et le 10. كنتمنى اننا نحصلوا على شي اوردر في القريب العاجل. en espérant bien d'avoir le quintet en ordre bientôt. نمشيو لدوفيل رينيو 1 دوزيام كورس. عندنا الكورسة هي الثانية مع الوحدة و50 دقيقة vers 13h50. هاد لا كورس هادي sur une piste en sable fibré. هادي كورسة في الرملة، غادي نجريو في الرملة. المسافة 1500 متر، 1500 متر à parcourir، 50 000 euros. هادي كلاس 2. حنا ما نتكلموش على لا ريفيرونس، لحقاش شحال من مره كنتكلموا على لي ريفيرونس وكنقلبوا على العوده اللي كيجريو في هاد لا ريفيرونس، ولكن كاين عوده اللي كيجريو غير في ريفيرونس قل من هادي وكيربحوا كيجيو، وهذوك اللي معروفين ما كيجيوش. دونك نمشيو نشوفوا لي بارطون اللي عندنا 16 بارطون. لو نيميرو 3 اي نون بارطون، رقم 3 راه نون بارطون الخوت. نمشيو نشوفوا اول عود عندنا هنايا ان مال دو 5 ans. عندنا عود عنده 5 سنين، هذا ديال شارلي روسي. لا كورد 5 55 كيلوغرام، droit de parole. لو نيميرو 13 رقم 13 هو اول عود عندي في هاد لا كورس هادي. ديجا تخوازيام في الباركور، ها هو جرى مع ساغاتيم وشول اوف تايم. شول اوف تايم اي نو بارطون هو رقم 3، وعندنا ساغا تايم. دابا نوصلوا ليها ونتكلموا على ساغا تايم، هاد العود هذا. دونك لو نيميرو 13 جو لو مي اون تيت سون ايزيتاسيون. انا كنحط رقم 13 في الراس ديال لا كورس بلا ما نقلب على شي حاجه اخرى. عندنا معاه ان اوتر شوفال لو نيميرو 13 اون تيت دو لا سيليكسيون. pour moi serait le gagnant de la course. Gris d'argent, numéro 7. Hada, déjà quatrième à Chantilly, sur 1600 mètres. Cinquième dernièrement sur le parcours, mais sur 1900 mètres. Avec Loris Mendizabal, je le crois capable d'être à l'arrivée. Le 13 et le 7 dans la sélection. 13-7. سيليكسيون الخوت. عندنا معاهم رقم 9 ليتيز مارفيل كورت 3 7 sur 1600 à شانتيلي. جا هو السابع في شانتيلي. هذا اول مره غادي يجري 1500، لا بروميير فوا كيل كور sur 1500 متر. اول مره يجري في 1500، ولكن ما تنساوش عنده فينيش واعر. الفينيش ديالو مزيان، الى ان بون فينيش. هاد لا كورس اللي جا فيها 7 الخوت جرى مع دي شوفو اللي زايدين، دي بون شوفو. et l'arrivée était très serrée du numéro 1 au numéro 8. ودروا بارول هو النيميرو 13 جا 8، ورقم 9 le numéro 9 était 7e. donc on a pris le 13 en tête, on va prendre le numéro 9. 13 حطيناه في الراس ديال لا سيليكسيون، غنحطو معاه 9. غادي تشوفوا هنايا لا ريفي كي جات، شوفوا معايا مزيان. فوالا 1 2 3 4 5 6 7 8. هادو 8 ديال الخيول ها هما، او 9 مقاربا بعضياتهم مقاربا. ها هو 13 هو هذا اللي عنده الكازاك حمراء، واللي حداه عنده الكازاك صفراء هو رقم 9. دونك انديسوسيابل سور لو بابي. 13 7 9 الخوت. غنضيفو معاهم ان اوتر شوفال اللي هو رقم 8 رويومون avec Stéphane Pasquier, 4e à Chantilly. Déjà, bon cheval de PSF, il peut même gagner. 8 يمكن له يربح الخوت. Donc, mon 4e cheval. 13 7 9 8. 13 7 9 و 8. هذا هما الباز عندي د لا كورس. عندنا معاهم 3 autres chevaux
On a Torpen, هو رقم 4 avec Guitro. Il a gagné sur 1400 mètres sur le gazon. Pénalisé, mais bon cheval ديال بي اس اف. هذا ما كيخسرش في البي اس اف، واخا تقلوه انا غادي نحطو مور الاكس. On met le 4 derrière le X, même avec la pénalisation. Il n'a jamais déçu sur la PSF. ما عمرو خسر هذا في الرملة. إساغات تيم غاد اللي ربحت لا كورس حتى هي راه بيناليزات، مشات جرات دو كورس 9e 6e sur le gazon. Il n'a jamais déçu aussi sur la PSF. Elle peut même répéter et d'être à l'arrivée. يمكن ليها تعاود، يمكن له يعاود هاد العودة هذا. واخا تبيناليزا عندك الربعة والخمسة عندهم لا بيناليزاسيون زايدينهم تقلينهم. Mais je crois un de ces deux chevaux va être à l'arrivée. En 6e position, le numéro 5. عندنا Hoton, رقم 11, mon 7e cheval avec Cheminot. تكلاسا هو 12 في آخر كورسة ديالو. ديجا راه داير دوزيام بروميي دوزيام في البي اس اف، مي دون دي بتي لو في كورسات صغار. ولكن هاد العود راه كان مزيان بزاف. انا نعطيه لا شونس وغنديرو في لا سيليكسيون، نحطو في لا سيليكسيون. اون فا لوي دوني اون اوتر شونس سو نيميرو 11. اون لو غارد دو لا سيليكسيون. عندنا ان اوتر شوفال اللي هو وندر بوي رقم 6 افيك مايكل بارزالونا لا كورد 7. Premier sur 1300 mètres sur le parcours. Déjà, premier, deuxième, sixième sur la PSF. Donc, هذا الشوفال هذا pour une place. نحتفظوا به، يمكن له يتبلاصا. هنا سالينا السيليكسيون ديالنا الخوت. دعمونا بلي لايك ديالكم الاخوه الخوت. Merci de bien nous faire les likes. Maintenant, on va y aller à la sélection. Donc, écoutez bien mes amis, le 13, le 7, le 9, le 8, la base, 4 chevaux de base, avec le 4, le 5, le 11 et le 6. الخوت عندنا 4 الخيول في الباز اللي هما 13 7 9 8 ومعاهم غنديروا الاكس 4 5 11 والستة. الخوت راكم غتلقاو هاد لا سيليكسيون هادي مكتوبه في لي كومونتير. الا هبطتوا لي كومونتير وديروا لي كومونتير حتى نتومايا غتلقاوني حاط لكم هادي الفوق في لي كومونتير. غتلقاو لا سيليكسيون بلو جو ديالها. Mes amis, vous trouvez cette sélection en bas dans les commentaires. Vous trouvez cette sélection de jeu. Et merci de nous faire un commentaire. Je vous souhaite bonne chance. حد سعيد للجميع. إلى اللقاء.